Alors, d'abord, ندوزو la définition ديال anneau intègre. Alors, soit A, un anneau. Alors, on dit, donc, شنو غادي نديرو في الجو ديالنا؟ On dit que A plus multiplication يعني phi est un anneau qui داير هاد l'anneau intègre. Est un anneau, est un anneau intègre. Est un anneau intègre. فوقاش si seulement si et seulement si. أول حاجة خصها تكون l'anneau A plus يعني هاد l'anneau هادي خصها تكون un anneau commutatif. commutatif. مزيان. بطبيعة الحال ملي كنقول A un anneau باش نبرهن بلي A un anneau خصك تبرهن على هاد الشروط هادو. ملي كنقول ان نانو كوميتاتيف شنو هي كوميتاتيف بمعنى خص تكون لا مولتيبليكاسيون كوميتاتيف الوغ الا كانت ا ان نانو ولا مولتيبليكاسيون اي كوميتاتيف الوغ اون دي كو ا ايت ان نانو كوميتاتيف صافي دونك هذه هي الشرط الاول. الشرط الثاني خصها تكون لانو ديالنا نون نول. فوقاش كتكون لا نون نول؟ قبيله قلنا كتكون لا نون نول الا كان لو 0 دو ا ايغال ليليمون اونيتي دو ا. الوغ باش تكون نون نول خص يكون 0 دو ا ديفيرون ديال ليليمون اونيتي. هذا هو المعنى ديال نون نول. سا فو دير لو 0 دو ا اي ديفيرون دو ليليمون اونيتي دو ا. والشرط الثالث اللي هو مهم الشرط الثالث دونك الشرط الثالث الشرط الثالث كيقول باللي لانو ما فيها حتى شي ديفيزور دو زيرو. l'anneau A n'admet aucun diviseur de zéro. Aucun diviseur de zéro. دابا كيبقى السؤال كيفاش نبرهن باللي A n'admet aucun diviseur de zéro. قبيله حنا قلنا فوقاش كنقولوا باللي A عندها دي ديفيزور دو زيرو ولا فوقاش كنقولوا باللي A est un diviseur de zéro. Alors, باش يكون A un diviseur de 0 خصو يكون إما diviseur de 0 à gauche إما يكون diviseur de 0 à droite. حنا ما عندنا غير يكون à gauche ولا à droite. باش يكون A un diviseur de 0 خصو يكون non nul. خصك أنت تبرهن باللي مثلا إلا برهنت باللي A fois B égale 0 دو A ياك ولقيت بأن A ديفيرون ديال 0 A وحتى B مالو ديفيرون ديال 0 A يعني A non nul و B non nul. ولا ملتيبليكاسيون ديالهم كتعطيك لو زيرو دو ا لا ملتيبليكاسيون ديالهم نول. الوغ في هذه الحاله هذه مثلا ا سي ان ديفيزور دو زيرو فين جاي ا غوش. اما بالنسبه لبي سي ان ديفيزور دو زيرو ا دغوات صافي. الوغ الا لقيت واحد ا فوا بي كتساوي زيرو دو ا و ا نون نول و بي نون نول الوغ في هذه الحاله ا سي ان ديفيزور دو زيرو ا غوش بي ايت ان ديفيزور دو زيرو ا دغوات. مادام ا ان ديفيزور دو زيرو ا غوش دونك ا سي ان ديفيزور دو زيرو. B est un diviseur de 0 à droite, donc B c'est un diviseur de 0. مزيان. Alors باش نمونطرو بلي A n'admet aucun diviseur de 0 خاصك تبرهن الا كان عندك شي A فوا B égale لو 0 دو A خاصنا نبرهنو بلي راه كاين شي واحد فيهم نول. دونك باش نبرهنو بلي n'admet aucun diviseur de 0 خاصني نمونطري بلي خد اي عنصرين ها هو خاصنا نمونطريو pour tout AB appartient à A carré. يعني خد اي عنصرين من لانو ا الا كان عندك ا فوا بي ايغال لو 0 دو ا سي ا فوا بي ايغال 0 دو ا alors implique que a égale le 0 de a ou b égale le 0 de a صافي. هذا كيعني باللي ما خصنيش نلقى دو زيليمون من a ويكونوا نون نول ولا ملتيبليكاسيون ديالهم كتعطيك لو 0 دو a. سيتادير الا كان عندك واحد العنصرين من ا ولا ملتيبليكاسيون ديالهم كتساوي لو 0 دو ا دونك اما ا ايغال لو 0 دو ا او بي ايغال لو 0 دو ا. ناخذ يعني ان اكزومبل ديال انو انتيغر اللي هي لونسومبل دي زونتيي ريلاتيف زد. الوغ زد ولا لي لوا انتر كاين الزائد والضرب. الزائد والضرب اللي كتعرفوهم في الزد الزائد اللي كنعرفوه في الزد ولا ملتيبليكاسيون اللي كنعرفوه في الزد هما هادو
صافي لي لوا UGL اللي كاينين في Z. الوغ Z est un nano intègre بالنسبه لهاد لي دو لوا اللي هو لاديسيون لا مولتيبليكاسيون. اول حاجه باش تكون ان نانو انتيغ خصني بعدا نمونطري باللي باش تكون Z ان نانو انتيغ خصنا نمونطريو بعدا باللي Z ان نانو كوميتاتيف، خصها تكون انو وكوميتاتيف. يلا نمونطريو بعدا ان نانو. اذا باش نمونطريو ان نانو خصنا بعدا نمونطريو باللي Z بلس اول حاجه خصنا نمونطريو باللي Z بلس خصو يكون ان جروب ابيليان، خصو يكون ان جروب ابيليان. دونك انا غنحاول نعتمد على التعريف باش نمونطري باللي راها انو. الوغ باش يكون Z بلس ان جروب ابيليان نديرو علامه استفهام، يعني خصنا نمونطريو عليها. اول حاجه خص ولا بد يكون هاد لاديسيون خصها تكون اسوسياتيف وخصها تكون كوميتاتيف. لحقاش ملي كنقول ابيليان سا فو دير لاديسيون راها كوميتاتيف، راه باينه. حنا كنعرفوا بور تو نسميو هنا بور تو A B C appartient à Z. هادو معروفين، يعني هاد النتائج ما غاديش نحتاج نبرهن عليهم. الا كان عندك A بلس B entre parenthèses بلس C راها كتساوي A بلس B بلس C entre parenthèses. دونك هنا كي داير لاديسيون كي دايره راها اسوسياتيف. دونك هادشي راه معروف في الزد، هاد القواعد معروفين في الزد. نفس الشيء لا كوميتاتيفيتي pour tout A et B appartient à Z carré, on a A plus B égale plus B plus A. Donc l'addition qui dira est commutative. Commutative. صافي. شنو اخر خصنا نمونطريو؟ خصنا نمونطريو بان هاد ا ادمي ان اليمون نوتر بوغ لاديسيون. شكون هو الاليمون نوتر ديال الزائد في المجموعه زائد؟ راه هو زيرو. لحقاش شنو عندنا بوغ تو ا ابارتيان ا زد اون ا بلس زيرو ايكال زيرو بلس ا ايكال ا. معروفه هذه في الزد بمعنى لو زيرو سيتادير هو لو زيرو دو ا. سا فو دير زد ادمي ان نوتر بوغ لاديسيون اي سي زيرو. ليليمون نوتر هو لو زيرو. باقي لي حاجه وحده خصني نمونطري بانه اي عنصر من زد عنده واحد لوبوزي بالنسبه لاديسيون. خصني نمونطري بلي اي عنصر ا ابارتيان ا زد شنو عنده ان اوبوزي. بطبيعه الحال حتى هذا لوبوزي هذا راه خصو يكون ابارتيان ا زد. صافي خصو يكون ابارتيان ا زد. لوبوزي هو لو سيميتريك. صافي لوبوزي سي لو سيميتريك دو ا بالنسبه لاياش؟ بالنسبه لاديسيون معروفه. حنا شنو كنعرفوا بور تو ا ابارتيان ا زد شنو عندنا ا بلس موا ا. الا كان ا كينتمي لزد حتى موا ا كينتمي لزد كتساوي موا ا بلس ا ها هي اونتر بارونتيز كتساوي لو زيرو. دونك شنو كيعني هذا؟ كيعني باللي موا ا هو لو سيميتريك دو ا بور لاديسيون. دونك موا ا est l'opposé de A pour l'addition. Pour l'addition. Donc, يعني هذا شنو كيعني؟ chaque élément A appartient à Z admis un opposé pour l'addition qui est moins A. إذا بعد ما مونطريت لهاد الخاصيات بربعة مونطريت بأن لا لوا اللي هو l'addition est associative, commutative, admet un élément neutre اللي هو le 0 و tout élément de Z admet un opposé pour l'addition اللي هو moins A. دونك شنو كيعني هذا؟ كيعني هذا فينالمون اللي Z plus un groupe abélien. Un groupe abélien. بعد ما مونطرينا باللي Z plus est un groupe abélien دابا خصنا نمونطريو بأن لا multiplication est associative. وراها associative Z. Parce que pour tout A, B, C appartient à Z شنو كنعرفوا؟ كنعرفوا باللي A fois B fois C égale A fois B entre parenthèses fois C. هادشي كنعرفوا. Donc la multiplication est associative. دونك هادشي معروف في Z. خصنا نمونطريو بان لا ملتيبليكاسيون ديستريبيتيف سور لاديسيون توزيعيه بالنسبه للزائد. هي كذلك باش تكون ديستريبيتيف خصها تكون ديستريبيتيف ا دغوات وديستريبيتيف ا غوش. الوغ شنو كنعرفوا حنايا؟ pour tout A, B et C appartient à Z. صافي on a A fois B plus C.
دابا هنا الضرب جاي على اليسار، هذا هو الزائد، الضرب جاي في اليسار. شنو كتساوي؟ كتساوي ا فوا بي بلس ا فوا سي. وشنو عندنا اخر؟ دابا نجيبوها لا دغوات. ها هي بي بلس سي فوا ا ايكال بي فوا ا بلس سي فوا ا. اذا شنو كيعني هذا؟ كيعني بان لا لوا اللي هو لا ملتيبليكاسيون ديستريبيتيف سور لاديسيون. دونك لا ملتيبليكاسيون كي دايره ديالنا distributive sur la par rapport l'addition. قلنا l'élément neutre. خصنا يكون A admis un élément neutre pour la multiplication. Alors on sait bien في Z بأنه pour tout A appartient à Z, on a A fois 1 égale 1 fois A égale A. خذ أي عنصر A من المجموعة Z، A فوق 1 كتساوي 1 فوا A كتساوي A. دونك هذا شنو كيعني؟ واحد هو l'élément neutre pour la multiplication اللي قلنا كنسميوه l'élément unité. دونك هذا كيعني باللي A admis un neutre pour la multiplication اللي هو واحد. اذا بعد ما مونطريت هاد الخاصيات هادو كاملين كنستنتج بانه الزد زائد وداك في ايطال نانو. الوغ كنستنتج بان الزد ايطال نانو بوغ هاد لي دو لوا. خصها تكون ان نانو كوميتاتيف. قلنا باش تكون زد بلس في ان نانو كوميتاتيف خص يكون لا لوا هاد لا ملتيبليكاسيون اي كوميتاتيف. الوغ اون سي بيان في الزد، كنعرفوا مزيان في الزد بانه بوغ تو ا بي ابارتيان ا زد كاري اون ا فوا بي ايكال بي فوا ا. دونك يعني بان لا ملتيبليكاسيون حتى هي كي دايره كوميتاتيف في الزد، كوميتاتيف دون زد اي كوميتاتيف. دونك فينالمون شنو غنستنتجو؟ بانه زد بلس في مونطريناها في الاول انو ومن بعد مونطرينا باللي هذا كوميتاتيف. الوغ شنو غادي نقولوا ليها؟ ايتان نانو كوميتاتيف، ايتان نانو كوميتاتيف. تري بيان. دابا هذا سالينا من الشرط الاول. الشرط الثاني باش نمونطريوها انو انتيغر خصها تكون زد نون نول. باش تكون نون نول خص تكون لو زيرو دو ا، يعني سا فو دير لو زيرو دو زد ديفيرون ديال 1 دو زد. Le 0 de Z, c'est l'élément neutre de Z pour l'addition. اللي هو 0 اصلا. l'élément neutre بالنسبه للاديشن هو 0. Différent ديال l'élément unité de Z. Ça veut dire c'est l'élément neutre de Z pour la multiplication. Alors l'élément neutre pour la multiplication هو 1 و l'élément neutre pour l'addition c'est le 0. 0 ما كيساويش 1 يعني مختلفين. Alors شنو غادي نقولوا؟ on a هيا نكتبوها ماشي مشكل. on a 0 différent de 1 c'est-à-dire le 0 de Z différent ديال l'élément unité de Z مختلفين. الوغ هذا شنو كيعني؟ Z بلس في est un nano كي دايره non nul. بقى اخر شرط هو اننا نمونطريو بان هاد Z نادمي aucun diviseur de 0. ما فيها حتى شي diviseur de 0. وباش نمونطريو باللي ما عندها حتى شي diviseur de 0 خصنا نمونطريو بانه pour tout A et B appartient à Z carré ياك. الا كان عندنا A fois B égale le 0 de Z. شكون هو le 0 de Z؟ c'est 0. alors A égale 0 ou bien B égale 0. وهذه راها معروفه. خذ اي عنصرين Z اذا كان A fois B كتساوي 0 اذا A تساوي 0 او B تساوي 0. donc A égale le 0 de Z. Le 0 de Z, c'est 0. Ou B égale le 0 de Z هو le 0. هذه راها معروفة بزاف. دونك هذا كيعني Z n'admet aucun diviseur de 0. aucun diviseur de 0. إذا بعد ما مونطرينا باللي Z أنه كوميتاتيف non nul, il n'admet aucun diviseur de 0. Donc, السينتاج ديالي الأخير Z plus phi مالا est un nano كي دايرة est un nano intègre. est un nano intègre. إذا نتمنى يكون استفاد الجميع من هذا الفيديو ديال لانو انتيغر وخدا بعد على الأقل واحد شوية تعرف على شنو هي انو انتيغر. مازال نشوفوا إن شاء الله يعني التمارين دي زيكزيرسيس
sur l'anneau intègre. إذا شكرا لكم على المتابعة، نتلاقاو في الفيديو الجاي وإلى اللقاء.